السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد رغيس من الجزائر، من بلد المليون ونصف مليون شهيد. والله يا خوتي انا هنا عايش في ابو ظبي، راهي صحراء صحراء، راهي اقسم بالله بسكره خير منها، راهي كي خنقة سيدي ناسي. بصح كي عادوا خدامه وعادوا يعني ناس تفهم تعرف كيفاش تنفيستي في دراهمها، رجعوها هي خير من l'Europe. هم les Européens يجيو لهنا يدهشوا منها ابو ظبي. و plus de ça المطر ويصب، والظاهرة غدوه راح يصب الثلج هنا، يعني صحراء يصب فيها المطر ويصب فيها غدوه الثلج. بلاد تخير، بلاد عبادها متربين، قلوب صافية. ربي سبحانه يمد على القلوب. ثم في الجزائر صليتوا صلاة الاستسقاء، صليتوا صلاة الميت، نافع ربي والله نافع ربي. عييتوا تصلوا واش تصلوا؟ ربي سبحانه حنين كريم، شوف على القلوب، شوف على القلب. احنا رانا خوباثة، زوج صحاب يمشيو مع بعضهم، الاخر يحفر الخوف والاخر راهو يستنى وقتاش يغلط باش يبزلو. يا اخي ما كذبناش، تحب تخدم في الجزائر ما تنجمش تجيب معاك dossier معمر بالوراقي، هذه extrait de naissance، هذه شهادة نعرف الوفاة تاع باباك، هذه شهادة الزواج، هذه باللي ما عندكش سكنة، هذه باللي راك في الجامعة راك فوت service national. واش يخسر عليك خويا؟ عندك كتاب؟ ما عنديش. مالا بابا bye bye. واش دخلك يا حبيبي؟ مادام انا عندي les papiers وعندي هنا في الدماغ وعندي الذراع، ما نخافش. انا ما قبلتش في الجزائر، انا هنا في ابو ظبي واني خدام والحمد لله. مالا اي واحد اخويا ما لقاش روحو يهز كابتو والهجرة، الهجرة ثاني الشرعية، يعني تروح l'Europe تروح لاخر اخويا هاو الخليج، هاو روح لدبي روح لقطر يا حبيبي. والله يطلبوا الناس المحترمين والناس المثقفين. واش يخسر عليك هنا؟ interview نص ساعة خويا بالانجليزية ثاني. Brother what you have in your mind، تقول له خويا واش عندي واش عندي واش عندي. Okay congratulation you are welcome in us company man. احنا بنحب اللي عندهم ال capacité. واذا لقاك هنا مغلق ما كاش مخلخل شوية، والله غلفها ما يدخلوها لك هنا، والله ما يدخلوك. اذا عندك يديوك، اذا ما عندكش يدخلوك الفهامه. في الجزائر اذا عندك ما يقبلوكش، اذا ما عندكش تهرت عليك. وعلاه الوقت نبقاو كيما هكا الوقت. انا نهضر هكا من المضرة، من المضرة تاع البلاد. فوتنا service national عامين.